حيد الحوايج بقى عريان شوية. هذاك هو يدق الباب، قالت له ناري الراجل جا. قال لها وكيفاش؟ قالت له دخل هنا الزريبه ديال البهيم وتحجر، وهي تغطيه بهذيك الهيدوره ديال المعزه. راجل ادخل قال لها اش كاين؟ البارح قلنا لك اعطينا شي حويه، قلتي عيانه. يا ولي وما اش كاين، تعطينا شي حوية ولا لا؟ قالت له انا عيانه. قال لها الا كنتي عيانه والله حتى نحوي المعزه بالله. قالت له سير الله يجعل تقليدها عليك. هو يدخل الخونا في الله مغطي بديك الهيدوره، الحق عليه رداخ اعطاه ليه هاك هاك هاك، جاب فيه الاول عاود رجع قال لها اش دار لك؟ يا تعطيني ولا نحوي المعزه؟ قالت له الله يجعل تقليدها عليك. ويمشي لي عرفتي العروبية هاك. الحويه الثالثة ناضو قال ليه ها العار الا ما شفتش معزة اخرى راه كري طيبتي انا مزوج.